نحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجعلنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. محمد سيد الدنيا وواحدها ومشبع الكون تشريفا وتعظيما، صلوا عليه كثيرا دون ما ملل وسلموا يا عباد الله تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه في العالمين يا رب العالمين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أتحدث إليكم في هذه الخطبة عن كتاب ليس كالكتب، كتاب ينتظره الناس وجميع الخلق بخوف وفرح ورهب ورغب. لا يعلم ما في هذا الكتاب إلا الله، ولا يستنبئ بما كتب فيه ودون إلا الله. كتاب عظيم، إنه الكتاب الأخير وهو الذي يحدد المصير. هو كتاب كامل وتقرير شامل من ولادة الإنسان وحتى وفاته. إنه كتاب الأعمال يا عباد الله. هذا الكتاب الأخير تفصيل وبيان لكل ما عمله الإنسان من إساءة وإحسان. كل أمة تدعى إلى كتابها: اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. قال البيضاوي: كل أمة تدعى إلى صحيفة أعمالها، وأضاف الله صحائف أعمالهم إلى نفسه لأنه أمر الملائكة أن يكتبوا فيها أعمالهم. ونشر الكتب يا عباد الله وتطاير الصحف مرحلة عصيبة من مراحل يوم القيامة. يقول عليه الصلاة والسلام: يحشر الناس يوم القيامة عراة حفاة. فقالت أم سلمة رضي الله عنها: يا رسول الله، وسوءتاه ينظر بعضنا إلى بعض. قال صلى الله عليه وسلم: شغل الناس. قلت: ما شغلهم؟ قال: نشر الصحف فيها مثاقيل الذر ومثاقيل الخردل. وقال صلى الله عليه وسلم: أما في 3 مواطن فلا يذكر أحد أحدا، وذكر منها: وعند الكتاب حين يقال: هاؤم اقرأوا كتابيه، حتى يعلم أين يقع كتابه. وكتاب أعمالك عبد الله هو الذي يقرر مآلك ويحدد مستقبلك الحقيقي ومصيرك الأبدي حين تستلم النتيجة النهائية عندما تطير الصحف إلى الأيدي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. اعلم عبد الله